تعالوا النهارده هقول لكم على شوية أفكار وحيل في المطبخ بتاعكم مش هتستغنوا عنها. مبدئيا كده ورق النتيجة بيبقى موجود عندنا في كل البيوت بكميات بنقعد نرميها أو الأطفال يلعبوا بيها، بعد كده مش هتقدروا تستغنوا عنها. هقدم لكم حيلة أو فكرة بجد هتوفر عليكم حاجات كتيرة قوي وهتوفر عليكم مجهود، وإن الحاجة بتبص معاكم في المطبخ. كملوا معايا الفيديو للآخر عشان تستفيدوا بالأفكار. أول فكرة معانا هي البرطمانات أو العلب اللي بيكون ليها ريحة، لو برطمان أو مثلا علبة جايباها وكان فيها أكل أو توابل وعايزة تتخلصي من الريحة اللي موجودة فيها، مجرد بس هتجيبي شوية من الخل، يعني مثلا حوالي معلقتين من الخل، وهتحطي كمان معاها معلقة من الكمون. عايزة أقولك إن الخل مع الكمون بجد هيشيلك أي ريحة موجودة في أي علبة مثلا أو أي برطمان حابة إن انت تستخدميه تاني، تخزني فيه حاجات تانية ومش حابة الريحة اللي جواه. هتعملي كده زي ما بقولك، اللي هتجيبي مثلا البرطمان او العلبة اللي انت عايزة تخلصي من الريحة اللي كانت موجودة فيها، وهتحطي حوالي مثلا مقدار معلقتين خل وكمان معلقة من الكمون، وهتسيبيها لمدة 24 ساعة. عايزة اقولك تاني يوم هتغسلي البرطمان وهتسيبيه ينشف، مش هتلاقي فيه اي ريحة تانية خالص، وهتقدري تستخدميها في لو عايزة تخزني فيها توابل البقوليات او حتى اكل او ايا كان اللي انت عايزة تخزني فيه، وخايفة ان هو يكرف مثلا مع الريحة، لا مش هتواجهك المشكلة دي تاني. تاني فكرة بقى معانا، لو انت عندك فرشة من الفرش اللي هي شبه اللي انا ماسكاها ديت، او في فرشة تانية بيكون ليها ايد بنغسل بيها مثلا الحوض الاحواض ايا كان، ومثلا باظت عندك، تعالوا بقى هنبدأ ان احنا نقصقص الشعر بتاعها دوت لحد ما يتشال خالص بقدر الامكان، بقطر، بسكينة، بمقص، حاولي ان انت تشيليه. وبعد كده هجيب حتة صنفرة. تمام. عايزه اقولك الصنفره دي هقطعها على مقاسها، انا بعد كده جبت لزق دبل فيس ولزقته عليها بحيث ان انا اقدر امسك بيها الصنفره. طب هنعمل بيها ايه بعد كده؟ هتقدري ان انت تصنفري بيها اي حاجه مثلا عندك مصديه من غير ما تمسكي، او ان ايدك تمتلك كويس ايه شريط الصنفره دوت. جبت اللزق دبل فيس وحطيته عليها بالشكل المناسب ليها، وبدأت ان انا الزقها عليها كده. بدأت ان انا استخدمها كمان في سن السكاكين. عايزه اقول لكم ان هي حلوه جدا في سن السكاكين، هتمسكوا كده السكينه وبالراحه خالص هتفضلوا تسنوا السكينه كده معاكم، بجد فكره حلوه جدا جدا. تقدروا كمان اي حاجه مصديه زي مثلا الصفايات، صفايات الكوبايات وكده الاستانلس بتصدي معاكم مع الوقت عشان الميه، تقدروا ان انتوا تعملوها. هعمل لكم برضو فيديو ليها مخصص ازاي ان احنا نرجع صفايه الاستانلس بتاعت المطبقيه اللي بتسمى مطبقيه، نرجعها تاني جديده زي الاول. تعالوا بقى على الفكرة اللي بعد كده، وهو تخزين الليمون. عملت فكرة شفتها من على النت، وهو تخزين الليمون بورق الجرايد وبورق الفويل، وقارنت ما بينهم. مبدئيا كده ما استخدمتش ورق جرايد واستخدمت ورق النتيجة. عايزه اقول لكم طبعا زي ما انا قلت لكم في اول فيديو ان ورق النتيجة ده بيبقى عندنا كتير جدا، لكن ورق الجرايد ما بقاش متوفر دلوقتي. هقول لكم اللي انا لاحظته، ان ورق النتيجة بدأ يبل، بيبقى دبلان وكأنه فيه مندي كده مية. تاني حاجة ان بيبقى فيه زي شوية مية كده، الليمون مندي برضو. ده كان اللي انا لاحظته في الليمون، لكن الليمون زي ما هو، انا عايزه اقول لكم ان انا سبته شهر، الليمون زي ما هو جامد. مفيش غير واحده بس هي اللي كانت طريه سنه صغيره، واعتقد ان هي كانت جايه كده. لكن مبدئيا ان انا اسيبه شهر في التلاجة من غير ما يبوظ وزي ما هو وزي الفل وتستخدميه حلو جدا جدا، مفيهوش اي حاجه. بجد فكرة هايلة جدا جدا، وبتكلفة ببلاش، احنا بنرمي ورق النتيجة دوت اصلا يعني. تمام. تاني بقى فكرة انا قارنتها برضو، شفتها برضو على النت، هو ان انا اغطي الليمون بورق الفويل. هنا انا كنت خلصت بوريكم ان ورق الفويل، انا عايزه اقول لكم ان انا هنا بعد ما طلعت الليمون كله من الورق بتاعه، انا كده قاعد معايا شهر بالظبط. تمام. هبدا ان انا اغير له الورق، هو الورق دبلان يعني كاني مندي ميه كده، فرغم ان هو كمان ممكن يكمل على فكره، بس انا قلت لا، ان انا اغير برضو ايه الورق دوت، وهسيبه كمان فتره، واسيبه فتره، وهرجع لو لقيت اي حاجه يعني لاحظتها ان هو كويس برضو هطلع اقول لكم، لو لقيته باظ او اي حاجه حصلت هطلع اعرفكم. بس بجد الطريقه دي بجد عجباني جدا جدا، يعني الليمون بعد كده مش هيبوظ في التلاجة. تمام. تعالوا بقى ندخل على الفكرة اللي بعد كده، اللي هي بورق الفويل. عايزة اقول لكم ان دي
بصراحة بأمانة ان دي اجمد كمان من ورق النتيجة. بس الاتنين يعني تمام. هي دي ما عملتش معايا مية. يعني الليمون طلع جامد زي ما هو. ما عملش معايا مية خالص، مفيش اي مية خالص فيه. فعجبتني جدا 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 اكتر كمان من ورق النتيجة. بس برضو ورق النتيجة ما بوظليش الليمون، فعادي اللي عنده دوت برضو يعمل بيه الليمون، واللي عنده ده يعمل بيه الليمون. يعني المتاح عندك اعملي بيه، والاوفر ليكي استخدميه. لكن انا طلعت قلت لك بكل امانه ان هو ورق النتيجه عمل شويه ميه معايا، بس مش مأثر في اي حاجه. بس دي كان الفرق ما بينهم يعني. وهنا انا كنت برجع تاني الليمون في ورق السلوفان تاني، وهسيبه برضو كمان فتره من اسبوعين لشهر، وهحاول ان شاء الله ان انا اطلع اقول لكم برضو النتيجه. لكن النتيجه والفكره فعلا ممتازه وهايله جدا، جربوها عندكم بجد مش هتندموا. هنا بقى انا كنت رجعتهم ورق الفويل تاني وحطيتهم في الكيس وقفلت عليهم كويس جدا، ما خلتش فيه اي هوا. ودي كانت الطريقة اللي انا استخدمتها في الليمون. الفكرة اللي بعد كده، دايما لما بنيجي نستخدم ليمونة بنستخدم النص والنص التاني نشيله في التلاجة وبنشيله كده عادي. لا، تعالوا اقول لكم بقى على فكرة هتخلي نص الليمونة يقعد معاكي من اسبوعين لحد شهر. هتجيبي نص الليمونه المتبقيه منك وهتلفيها بالاسترتش، وهتجيبي برطمان يكون فاضي مخصص للبواقي بتاعتك بتاعت الليمون، وتقفلي عليها وتسيبيها في التلاجة. عايزه اقولك ان الطريقه دي هتخلي نص الليمونه معاكي من اسبوعين لحد شهر بجد زي ما هو. عايزه اقولك ان الليمونه ديت انا كده كنت مجربه نص الليمونه ديت. وعلى فكره انا ما كنتش عاملاها بستريتش، لكن انا كنت عامله نص ليمون تاني بستريتش، وكان طالع بجد حلو جدا. وبرضو بصوا انا عايزه اقول لكم ان هي بقى لها اسبوعين في التلاجة، وكميه الميه اللي فيها زي ما هي، يعني ما دبلتش الميه، ما راح بتاعتها ما اتبخرتش. لو انت حطاها بقى من غير استرتش هتلاقي البرطمان كده من جوه مندي ميه كده ليمون، يعني ميه كده نازله منه اللي هي حتى هتشم البرطمان كله ليمون. طيب بعد كده عايزه انصحكم نصيحه، قشر الليمون. قشر الليمون دوت انا مش عايزاكم ترموه بعد كده. هتجيبوا اي كيس عندكم وبعد كده تحطوا فيه قشر ليمون، ويبقى مخصص ان انت كل ليمونه بتخلصيها تعصريها او تستخدميها، وتكون طبعا ما يكونش فيها زفاره يعني. تروحي بعد كده مستخدماها تحطيها في الكيس ده وعدي في فريزر على طول. عايزه اقول لكم ان احنا بنعمل بيها خلطات تنظيف بجد هايله جدا جدا، في تنظيف الاستانلس، في تنظيف احواض، حلوه جدا جدا. بستخدمها كمان بحطها مع صابون المواعين، بينظف معايا المواعين بطريقه حلوه جدا جدا بجد. يعني ان شاء الله هنزل لكم بوصفه ازاي نعمل بقشر الليمون خلطه نقدر ان احنا نستخدمها في التنظيفات بتاعتنا. لو لسه مكملين الفيديو معايا لحد هنا ما تنسوش تشتركوا في القناة وتعملوا لي لايك وتشيروا الفيديو عشان يوصل لأكبر عدد. اخر فكرة بقى معانا وهو البيض وكرتونة البيض. مبدئيا احنا طبعا كراتين البيض بنرميها على طول. لا، عايزه اقول لكم ان احنا نقدر ان احنا نستخدمها، نعمل بيها منظم كده صغير للبيض، للناس اللي مثلا بتجيب 15 نص كرتونة 15 بيضة او اكتر، تقدري تعملي منظم صغير او منظم اكبر تحطيه جوه في رف التلاجة وتستخدميه. وبكده يبقى احنا وصلنا لنهاية الفيديو، واشوفكم على خير. باي باي.